عسلامتكم. أنا أستاذة لميا الخميري المحامية، نقدم استشارات قانونية على قناة المعرفة. مرحبا بكل تساؤلاتكم وبكل أسئلتكم على الإيميل اللي باش يظهر تويك على الشاشة. واليوم باش نحكيو على حرية التعبير، وباش نحاولوا نجاوبوا على بعض الأسئلة اللي وردتنا من بعض المواطنين. نبداو بالسؤال الأول. مواطن سين من صفاقس يقولوا أنه قامت صحيفة يومية بنشر مقال تعرض له بالاسم وأورد معلومات عارية عن الصحة، ويقول أنه هالمقال هذايا تعرض له إلى يعني تسبب له في بعض المتاع وبعض المشاكل العائلية، فهل يحق له التعويض عن ما لحقه من ضرر؟ وهل يحق له يعني متابعة ولا التشكي بهذه الصحيفة؟ الإجابة على سؤال المواطن الكريم نقول له أول حاجة احنا في السؤال ما بينش تاريخ ورود هالمقال هذايا بالصحيفة، لأنه مرسوم 115 اللي ينظم ميدان الصحافة والطباعة والنشر يحط أجال. إذا تفوت الأجال هذه ما يمكنش للمواطن ولا المتضرر أنه يتشكى، وهي أجال 6 أشهر. يعني إذا المواطن الكريم هذايا مازال في أجال 6 أشهر من تاريخ صدور هالمقال هذا، نقولوا له اللي نعم ينجم يشكي، على خاطر الصحيفة هذه إذا كان أوردت أخبار زائفة وأوردت يعني ذكر اسمه في أشياء ربما تسببت له في ضرر، فإنه يجوز له التشكي على أنه بما أنه يعني السؤال ما يوضحش ياسر، نزيد أنا نمشي أكثر من ذلك في الفرضيات. هل أنه التعرض إلى اسمه كان بحسن نية يعني بطريقة غير مقصودة، من حيث مثلا حرفت له بعض أقوال وتعرضت له بطريقة يعني ما فيهاش تجريح وإلا مس، هنا يكون ينجم كان يمارس حق الرد، يعني يطلب من الصحيفة أنها تعطيه حق الرد، وحق الرد هذا مكفول بالقانون ويمارسه في العدد الموالي إذا كان في واحد من الأعداد الثلاثة الموالية إذا كان صحيفة يومية، وفي العدد الموالي مباشرة إذا كان دورية، يعني صحيفة دورية. إذا امتنعت الصحيفة من أنها تعطيه حقه في الرد، يجوز له اللجوء للقضاء قضية استعجالية، ويدرج حقه في الرد يعني في كل العادة في ثلاثة أعداد الأولى الموالية، أو في العدد الموالي إذا كانت دورية الصحيفة هذه. أما إذا كان التجريح ما هوش مجرد يعني تعرض لاسم وإلا لم يكن عن حسن نية ويعتبروا أنه كان هناك تشهير، فإنه القانون يمكنه من أنه يقاضي الصحيفة هذه. والفصل 55 يعتبر أنه ما ورد يعتبر سلبا على معنى الفصل 55 من مرسوم 115، ويجوز له التشكي وطلب التعويض على ذلك. هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني اللي وردنا من المواطن الثاني يقول قام أخي بكتابة ستاتيو على الفيسبوك انتقد فيه سياسات عامة وتقاعس مسؤولين على القيام بواجباتهم دون ذكر أحد بالاسم، فتلقى استدعاء من إحدى الفرق الأمنية للتحقيق معه فيما كتب، فهل ارتكب أخي مخالفة تستوجب دعوته للتحقيق؟ هنا باش نجاوبوا المواطن الكريم هذا نقولوا له أنه ما قام به خوه من كتابة على ستاتيو لا يعد مخالفة أو جريمة، باعتباره أنه حرية التعبير مكفولة في القانون التونسي ومكفولة خاصة في الدستور فصل 30. إذا يجوز له أن معناتها يكتب على الحائط متاعه في موقع الفيسبوك ما من شأنه أن ينتقد به سياسات عامة أو ربما أداء بعض المسؤولين في الدولة أو السياسيين. لماذا؟ لأنه السياسيين وإلا المسؤولين في الدولة وإلا الموظفين يعتبروا من الشخصيات العامة، وهم تسلط عليهم يعني كم أكبر من الناس العاديين من الانتقادات، ويجوز للمواطنين أن ينتقدوا سياساتهم وينتقدوا أدائهم، وهذا يدخل كما قلنا في حرية التعبير ولا يعتبر سلبا، مع الحد أنه لا يتم التعرض إلى حياتهم الشخصية، لا يتم التعرض إلى أسرهم،
هذا الحد نتاع حرية التعبير. فيما دون ذلك فيجوز لهذا المواطن، لأي مواطن، أن ينتقد سياسات عامة. كما قلنا هذوما ناس إذا خرجت للعلن وأصبحت شخصيات عامة فإنها تتحمل قدر كبير من النقد والانتقاد أكثر من غيرها، ربما من الشخص اللي خير أنه يقعد يعني في حياته الخاصة وأنه ما يخرجش ويصبح شخصية عامة. السؤال الثالث ورد من المواطن عين من المستير، يقول: أمارس عملي بصفة رئيس تحرير لإحدى الصحف، وفي كل مرة أتعرض فيها لقضية فساد أو استيلاء على مال عام يتم دعوتي لدى قاضي التحقيق والذي يطالبني بتقديم الدليل القاطع على ما كتبته، وفي أغلب الأحيان أفتقد للدليل القطعي نظرا لأن مصادري ترفض تزويدي به مخافة أن يتم التفطن إليها كونها وراء التسريب. أليس واجب النيابة العمومية، يقول المواطن، نفسها أن تفتح تحقيقا عوض محاسبتي؟ هنا في الإجابة هو يقول للسائل أنه رئيس تحرير، يعني هذا صحفي وبالتالي خاضع المرسوم 115 لحماية القانون كما ورد به في الفصل 11 من المرسوم، يقول: وأنه لا يجوز ممارسة أي ضغط على الصحفي من أي جانب أو من أي سلطة، كما لا يجوز مطالبة أي صحفي أو أي شخص، هذا منطوق الفصل، يساهم في إعداد المادة الإعلامية بإفشاء مصادر معلوماته إلا بإذن من القاضي العدلي المختص، وبشرط أن تكون هذه المعلومات متعلقة بجرائم تشكل خطرا جسيما على السلامة الجسدية للغير، أو أن يكون الحصول عليها ضروريا لتفادي ارتكاب هذه الجرائم، وأن تكون من فئة المعلومات التي لا يمكن الحصول عليها إلا بهذه الطريقة. شو معناها الكلام هذا؟ معناتها أنه الصحفي هذا كما قلنا هو محمي بقوة القانون، مصادره أيضا التي يستقي منها معلوماته محمية، ولا يجوز بأي شكل من الأشكال أنه يتم الضغط على الصحفي هذا لمد بناء أو لمد أي سلطة أو أي جهة بمصدر معلوماته. الاستثناء هو أنه يتم الإذن قضائيا للصحفي أو للشخص الذي يمتلك مثل هذه المعلومات حتى يمد بها القضاء، ويكون هذا الإذن من طرف القاضي العدلي المختص. هذا الاستثناء الأول. الاستثناء الثاني أن تكون هذه المعلومات هامة وتهم السلامة الجسدية ربما الأشخاص، ولكن لابد أن يعني لمد الصحفي بمصادره والا للكشف عن مصادر لابد أنه ما يمكنش بأي وسيلة أخرى أن نخلطوا لها المعلومات. يعني إذا فما وسيلة أخرى يمكن أن نخلطوا بها إلى مصدر هذه المعلومات والمعلومات غير الصحفي، فإن الأجدى أن نلتجئ للوسيلة الأخرى عوض أن نطلب من الصحفي أنه يمدنا بالمعلومات. هنا السائل يقول أنه في كل مرة يتم استدعائه، ما يوضحش هل يتم استدعائه بوصفه شاهد أو بوصفه متهم. في الحالة الأولى إذا كان يتم استدعائه بوصفه شاهد من طرف التحقيق يجوز للنيابة العمومية عندما تفتح بحث بمناسبة مقال أو وصول معلومات إليها أنها تستأنس بشهادة يعني بعض الأشخاص منهم ربما الصحفي هذا على سبيل الاسترشاد، تسأله تحاول تأخذ من عنده معلومات ربما تكون صالحة للبحث، لكن من دون أنها تضغط عليه باش يعطيها مصادر معلوماته هذه. الفرضية الثانية أنه يتم استدعائه كمتهم، وهذا غير جائز قانونا باعتبار كما قلنا أنه الصحفي محمي بمنطوق القانون، خاصة الفصل 11 من المرسوم 115 لسنة 2011. والصحفي هذا قلنا عندما يمارس عمله وبمناسبة ممارسته لوظيفه لا يجوز مؤاخذته من أجل أفكاره أو رأيه أو معلومات نشرها، ولا يمكن الضغط عليه للإفصاح عن معلوماته أو عن مصادرها، كما لا يجوز التنصت أو التجسس للكشف عن هذه المعلومات من أي سلطة كانت. وبالتالي على النيابة العمومية عوض أن تقوم بالتحقيق مع الصحفي هذا لابد لها من تحري هذه المعلومات ومن فتح تحقيق جدي لتتبين يعني صحة من كذب هذه المعلومات، ولها في هذه الحالة أن تستأنس كما قلنا بهذا الصحفي كشاهد. يعني أكثر من هكا يعتبر مخالف للقانون. هذا بالنسبة للسؤال الثالث. كما قلنا وردنا زاد سؤال رابع
من المواطن من جهة باجة يقول: قامت وزارة الداخلية باعتقال ابني الأكبر، وفوجئنا بعد يوم من ذلك بها تعرضه على قناة تلفزية مدعية أنه مجرم خطير أوقف وهو بصدد الإعداد لارتكاب جرائم خطيرة. بعد أسابيع من إيقافه أطلقت المحكمة سراحه لغياب أي اتهام ضده، فهل يحق لنا كأسرة مقاضاة وزارة الداخلية بما سببته لنا من تشويه وتشهير؟ هنا الإجابة نقول أنه بالنسبة لحالة اعتقال ابن السائل ثم بعد ذلك احنا ما نعرفوش يعني سبب الاعتقال ولا الاسانيد اللي على اساسها تم اعتقال الشخص هذا، وهل انه يعني الجهات الامنيه ويقول وزاره الداخليه هل كانت ماذونه قضائيا والا لا. هذوما كل اسئله ما توضحوا مناش السائل من خلال سؤاله، الا انه نجموا نجاوبوه ونقولوا في كل الحالات يعني احنا الاصل هو يعني حسن النيه وسلامه عمليه الايقاف. في كل الحالات لا يجوز لوزارة الداخلية وأنها تعرض المشتبه بهم وإلا المظنونين أو ذي الشبهة على القنوات التلفزية، خاصة في فترة التحقيقات، باعتبار أنه كل متهم بريء إلى أن تثبت إدانته بحكم قضائي يعني يكون بيت ونهائي. إضافة إلى ذلك فإن العملية عرض الشخص هذا على القنوات وإلا على قنوات تلفزية وإلا على كاميرا التلفزة هي محجرة، باعتبار أنه مازال يعني البحث قيد التحقيق. بالتالي عنا الفصل كما قلنا 61 مرسوم 115 ينص على أنه يحجر نشر وثائق التحقيق قبل تلاوتها في جلسة علنية، ويعاقب مرتكب ذلك بخطية تتراوح بين 1000 و 2000 دينار. شو معناه هذا؟ معناتها وقت اللي تكون المصالح الأمنية وإلا الجهات القضائية بصدد التحري بصدد التحقيق في قضية، فإنه يمنع منعا باتا أن يتم تداولها عن طريق الإعلام أو عرض المستندات أو كل ما تعلق بها على الإعلام ويعني وإلا في الصحافة وإلا بأي وجه من أوجه يعني السمعي أو البصري. إضافة إلى ذلك إذا كان الشخص هذايا كما قال السائل بعد ذلك اتضح وأنه بريء وتم التشهير به بالطريقة هذه وتم يعني نعته بنعوت لا تستقيم من قبيل أنه مجرم خطير وأنه أوقف بصدد يعني عديد النعوت اللي ربما مست من اعتباره من كرامته. هنا في هذه الحالات تكون وزارة الداخلية قد ارتكبت جرم السلب في حق الشخص هذا، وله أن يدعي عليها وأن يطالب بتعويض عادل، خاصة وأنه إثر ذلك تم التصريح ببراءته وتم يعني إطلاق سراحه، إلا أنه هنا المدعي يكون على معنى الفصل 245 المجلة الجزائية مش على المرسوم 115، باعتبار أن وزارة الداخلية ما هيش معناتها صحافة أو ربما إذا رجع على القناة التلفزية اللي بثت يتم على أساس المرسوم 115 وعلى أساس يعني جريمة السلب المنصوص عليها صلب المرسوم. أما إذا كان يريد يعني مقاضاة وزارة الداخلية فيكون ذلك على معنى منطوق الفصل 245 من المجلة الجزائية، والذي يعتبر سلبا كل ادعاء أو نسبة شيء غير صحيح بصورة علنية من شأنه أن ينال من شرف واعتبار شخص معين بشرط أن يترتب عن ذلك ضرر شخصي مباشر للشخص المستهدف. وهنا أن السائل يقول هل يجوز لنا كعائلة مقاضاة وزارة الداخلية؟ أنا أقول إذا ابنك يعني بالغ سن الرشد وهو يعني حسب ما فهمت ابنه عنده سن الرشد باعتبار كان جاي قاصر يعني تولي الحكاية أخطر من هكا، إذا الشخص هذا عنده سن رشد فيجوز له هو شخصيا القيام بمقاضاة وزارة الداخلية، باعتبار وأنه الضرر لابد أن يكون كما قلنا حسب فصل 245 مجلة الجزائية شخصي ومباشر. بالتالي الشخص هذا يقوم في حق نفسه بمقاضاة وزارة الداخلية من أجل ما تعرض له من سلب ومن تشهير على القناة التلفزية هذه. عندنا سؤال الأخير اللي باش نختموا به الحصة هذه، هو ورد الحقيقة من عديد من السائلين
يتعلق بالمدون ياسين العياري، واللي هي كما تعرفوا توا قضية معناتها شدت الرأي العام. يتسائلوا هل يمكن مقاضاة ياسين العياري من أجل الآراء اللي نشرها على صفحته بالفيسبوك ووجود هالفصل 91 من مجلة المرافعات العسكرية، يعني في وجوده هل لا يتضارب هذا مع الدستور؟ عديد الإشكاليات القانونية اللي يطرحها ربما قضية ياسين العياري. احنا باش نجاوب ونقولوا انه بوجود الفصل 91 من مجلة المرافعات العسكرية هو فصل ربما اذا نطبقوه يعني بحرفيته فانه يمكن للمؤسسة العسكرية انها تقاضي ياسين العياري، خاصة انه فصل يحمي يعني المؤسسة العسكرية من اي نقد او انتقاد او توجيه اي معناتها راي ضدها والا راي مخالف لها. الا انه حسب اجتهادي الشخصي نقول انه الفصل 91 مجله المرافعات العسكريه هذا فصل ربما في ظروفنا الحاليه وبعد ما تم يعني سن دستور جديد للبلاد وكأنه فصل يقف في وين المصلين، باعتباره أن الفصل 30 من الدستور ينص على حرية التعبير ويضمن لكل شخص الحرية في أنه يعبر على رأيه بدون حدود. وتونس في إطار استمرارية الدولة نعرف أنها صادقت على كل المعاهدات اللي تضمن حقوق الإنسان، من ذلك العهد الدولي لحقوق الإنسان، وأخيرا معاهدة جوهانسبورغ اللي سنة 1995 واللي تضمن في فصلها السابع وأنه لا يمكن البتة معاقبة شخص من أجل نقده أو تجريحه أو إبداء رأيه في الدولة، في رموزها، في الحكومة، الموظفين العموميين من أجل أدائهم أو سياساتهم ما دام هذا النقد لا يحمل تحريضا على العنف. هنا نلاحظوا أنه الحد الوحيد لحرية التعبير هو أنها يعني تخرج عن ذلك بالتحريض على العنف، فيما دون ذلك فإنه يجوز لأي شخص يعمل في الدولة أو سياسي أو موظف عمومي أو الدولة نفسها والحكومة رموز الدولة كلهم خاضعين للنقد وما هماش فوق النقد. هنا كيف نرجع كما قلنا القضية ياسين العياري، كيفاش التوفيق ما بين وجود الفصل 91 كما قلنا اللي يجرم الانتقاد والا توجيه اي نقد للمؤسسة العسكرية، وما بين الدستور قلنا كما قلنا اللي يضمن حرية التعبير. في هذه الحالات يعني باش يكون فما قانون مخالف للدستور يتم الذهاب رأسا إلى المحكمة الدستورية وطعن فيه بعدم الدستورية. احنا في تونس يعني في مرحلة انتقالية ومازال ما عندناش محكمة دستورية، يعني وقعنا ما بين نص دستوري يسمح ويفتح المجال للحريات وهو معناتها في تناغم مع المعاهدات الدولية اللي صادقت عليها تونس، وما بين نص قديم تابع الترسانة والمنظومة القديمة واللي يخالف يعني منطوق الدستور ويخالف حتى الجوهر وروح الدستور. في الحالة هذه قلنا يتم اللجوء للمحكمة الدستورية. في غياب المحكمة الدستورية نرجع للتجارب المقارنة. التجارب المقارنة في حالة يعني عدم وجود محاكم يتم الطعن امامها في عدم دستورية القوانين، ينتصب القاضي كسد منيع يمنع انه يتم تطبيق اي نص او اي قانون مخالف للدستور. هنا انا نرى انه المخرج من هالمأزق هذا انه قاضي الجزائي ياخذ على عاتقه وياخذ مسؤوليته في ان يكون قاضي حريات، ويتم استبعاد كل النصوص القانونية المخالفة للدستور واللي ما تتناغمش وما تتطابقش مع روح الدستور الجديد. من هنا حتى لين إن شاء الله يتم يعني تعيين محكمة دستورية فيتم اللجوء لها والطعن بلا دستورية القوانين كما قلنا اللي أصبحت ربما متخلفة وإلا ما تطابقش مع الدستور الجديد. من هنا لحد للوقت هذاك نعاود نأكد أنه ما عندناش حتى مهرب آخر، كان القضاء لازم ياخذ مسؤوليته، والقضاء لازم يقف سد منيع ويوقف تطبيق مثل هذه القوانين المخالفة للدستور. وهكذا نكونوا كملنا الأسئلة الكل وجاوبنا على أسئلة المشاهدين الكل. أي اقتراح أو أي سؤال نطلب منكم أنكم تبعثوه لنا على الميل اللي ظاهر على الشاشة. وشكرا وإن شاء الله في الحلقة القادمة.